هل أعجبك الفيلم؟ أعجبني ولكني لم أستمتع. ليس ممتعا إذن. بلى، ولكن شخيرك كان أمتع. شخيري؟ نصف القاعة هرع إلى أبواب النجدة من هول ما خرج من مناخيرك يا حبيبي. شخيري؟ مناخيري؟ تالله لن أعود إلى قاعات السينما، سأتكبد عناء تحميل الأفلام من الإنترنت. Oui صاحبي، هريح مشينا نتفرجوا. حبك خويا نسقسيك، كاين couple قدامنا هنا ياك؟ وا خويا. لا غير بغيت نكونفيرمي حاجة راه في قلبي هادو 7 حلقات. الشيره اللي راه معاه لابسه تريكو احمر. لا خويا لا. صح راني نفيلمي فيديو هنا؟ راك تفيلمي وراك تفيلمي. الله يحفظك. شوف يا ولدي، يقولوا خطب لبنتك وما تخطرش ولدك. من نهار اللي شفتك في ال parc تحس عجبتني يا ولدي، يقعد اللوزان يقعد مبهدل. شوف ما عندكش ديبلوم ولا ماجستير ولا خدمة ولا تستنى فيها. La vérité عمي الحاج، انا في التحضيري طردوني. حلامه، علاش حضرت روحك؟ علاش دخلت؟ ما راك داس والو في البنكه لحقايبك. شو هادي بنكه عمي الحاج؟ بنكه، شيك، دراهم، سني. انت ساكن مع والديك؟ عمي الحاج، شكون اللي يسكن مع والدي في هذا الوقت؟ تسمى تسكن وحدك في conteneur. ودي ضم لواحد ال batterie 12 فولت، وعندي جيريكانه تاع الماء، وندوش في ال gazon، وعندي هذاك تلفزيون بوحد كي طفيه يدير نقطة. حلامه، انت اللي كنت نحوس عليك، راني فرحان، راني ميت بالفرحه. انت بنتي ليك، اديها يو يو يو، بصحتك، الفاتحة، العرس، كرسي، بصحتك بصحتك، بارك عليك. خذي، هذا عود زهر 90، نجرته لك. أتدرين؟ لفلفيني كما يجب أن تلفلفيني، واجعليني لفك الوحيد بين الألفاظ. لفلفيني مثلما لفلف طرف ابن عبد سعاد. لفلفيني من؟ أو بالأحرى كما لفلفت سينيورينا عمر. فهمتك أيها الفتى، أستمضي الأيام ونحن نذوب تحت قوافي شعرك؟ ما عساني أفعل، ما عساني أفعل، ووالدك لا زال في عناده يطلب مني المستحيل. أتسمي ما يطلبه والدي مستحيلا؟ كيف؟ كيف؟ كيف وأنا ببياماتي ومرسيدساتي والشركات أفعل هذا؟ ستفعله، ستفعله لأجلي ولإنقاذ حبنا. أي والد هذا يزوجك لوزارا، لوزارا بطانا ليس قارئا، بحجة أن المال يضيع الرجال. راك خالعني، ضربت 2 بلاليت قهوة ودرت كربات حلوة ومازال ما قلت كلمة. باغي تاكلني؟ كلني كلني. راك عاقل من قلت لك تلاقيت بنتك اللي تلبس ما نقول لك الاحمر، ما نقول لك الاصفر، ما نقول لك الاخضر، ما نقول لك حبس حبس حبس. مالها؟ تلاقيتها مع واحد مرفح و prof في الجامعة. راك متاكد؟ وراني sûr فيلميتها في فيديو، هاك شوف. وانت كي درت صورتها؟ حسن عاود نقول لك ما تفرجش الحلقة الاولى. الحلقة الاولى؟ على بالي راكم تقولوا انا شراني ندير في هذا ال casting، بصح التمثيل ماشي هاي او شكل، تمثيل احساس. على بها انا جيت بان حسب الممثل، حسب الفنان، حسب الابداع. بغيت نلعب هذا ال rôle تاع جاسوس على خاطر مبني على الاحساس، وانا اللي نليق. والقضية تاع التريكو تاع ال comédien مازال راني متبعها. ها شوف. شوف هذا plafond، وين راهي بنتي؟ قارع قارع. عجبني ولكني لم استمتع. ليس ممتعا اذا. شارك معنا في الطنبلة الكبرى لزبدة بوز وفوز برحلة دون عودة إلى كوكب المريخ. نعم، رحلة دون عودة إلى كوكب المريخ. اتصل بنا الآن، وإن لم تفعل سنتصل بك. شركة كوليسترول تهديكم أيضا إقامة مدفوعة التكاليف في أي مستشفى من اختياركم. هاد البنت راهي خرجت les contrats، أنا اللي نحوس لها على loser، جيب لها 10 دراري تعيش في الخير ولا لا؟ بصح la faute فيا، أنا اللي عايشتها الأمريكان. What happened in USA, Dad? Has it been bombed again? اسمعي، الهضرة ما نعاودهاش، ما تزيديش دوري مع القارين والمنفعين. For God's sake, Dad, I love him and he love me. شوفي هاد الهضرة ما نفهمهاش، قلت لك لا، c'est لا c'est لا c'est لا. Oh my God, I am so sad. I have no chance. I hate my life. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. السلام عليكم، معكم مراد أوديعة، واليوم غادي نهضروا على الجامعة. كي تطلع الجامعة يتبدلوا عليك بزاف مصطلحات. Par exemple في ال lycée تكون trimestre، في الجامعة تولي semestre، في ال lycée تكون باسيت، في الجامعة تولي بلعت. مالا في البداية تاع العام تولي تسمع يعني جمل bizarres. اي اللي ما بلعش premier semestre c'est bon باصا. الحمد لله بلعت premier semestre. وفي الجامعة تقرا كلش بالفرنسي. Bon هذه كنت déjà سامعها، mais ما كنتش داير في راسي بلي تاع بصح. اما لا كي بديت نقرا النهار الاول تشوكيت. La structure en colimaçon, en triptyque n'est point paradoxale, d'où la problématique nucléaire. Nucléaire نعرفها، nucléaire شغل يطلقوا بومبات وكا nucléaire نعرفها. و même les tests و les examens بالفرنسي، انا بالعربية في 66 كيش باش نجاوب ديروهم لي بالفرنسي دروك. Concentration NB par la solution nucléaire la nucléaire نعرفها. Bon بالفرنسي normal ماشي مشكلة تلتم، mais le problème اذا كانت المادة anglais وتقدم ال projet تاعك ب l'anglais قدام 300 واحد. Go ahead, Mr. Murad, give us more information about your project, please. Hello everybody, my name is Murad. My name is Murad. I can't speak English and I'm gonna talk about. Is it too late now to say sorry? من الحاجة اللي تنرفيني في الجامعة هي l'affichage. في ال lycée وال CEM كانوا يمدوا لك نقطة تكليك وحدك، mais في الجامعة يفتحوك تلقى عباد ما تعرفهمش وما يعرفوكش على الديت في ال maths. تا مراد لا. واه. بصحتك افيشاو. اه. افيشاو. شحال ديت؟ 3. نيتك نيتك والله.